اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. يوم 21 مارس 2019 نشرنا فيديو العفريت، واحد من اهم وانجح فيديوهات القناه، وقلنا يوميها ان الجهاز محتاج عده حلقات، لكن فريق الاعداد كان له راي تاني. ايوه بس انا شايف ان حلقه واحده انت ما تشوفش بعد اذنك، والاخر مره بقول لك التزم بالسكريبت. طب انا مش هلتزم بالسكريبت، وريني هتعمل ايه. اوريك هعمل ايه. طب خد. النهارده وبعد مرور سنه وتلت تقريبا جه الوقت اننا نتكلم عن العفريت مره تانية، بس المره دي العفريت الازرق. بس مش العفريت الازرق اللي بيتنطط في وشنا ساعه العصبيه، لا، المره دي عفريت من بوش جي او بي 18 فولت ابو بطاريه حلو قوي كده. انزل بالتتر يا ابني، يلا بينا نبدا مع بعضينا. هنقسم حلقه النهارده كالتالي: ايه هو العفريت او القاطع الترددي اوسيليتنج مالتي تول، مين يشتري وامتى يشتري العفريت، ايه اللي بيميز العفريت ده عن كل العفاريت التانية اللي في الدنيا، وكالعاده ايه هي عيوب العفريت. اول نقطه، العفريت للي ما شافش الحلقه اللي فصصنا فيها العفريت، هو جهاز يعتبر جديد نسبيا في وطننا العربي، لكنه قديم وموجود في السوق العالمي من سنين. بيقطع ويقص ويصنفر عن طريق الترددات، بيروح يمين وشمال بالسلاح اللي راكب فيه، ودي بتديله ميزه الامان العالي، انه حتى لو صدم في الايد لا قدر الله اثناء الشغل ما بيكونش فيه اصابات. بقدر بالجهاز ده اقص الخشب واصنفره واقص المسامير اللي جوه الخشب، لكن ما ينفعش اعامله معامله المنشار او الصاروخ. بمعنى الجهاز ده هو الجهاز الوحيد في العالم اللي بقدر افتح بيه فتحات مربعه الاضلاع في الخشب او الجبسون بورد. مفيش جهاز بيقدر يعمل كده غيره. ممكن كمان اقص بيه سدايب خشب او اعمل بيه تعشيقات بسيطه، لكن لو عايز اقص لوح خشب كامل هنا يبقى استعمل المنشار مش العفريت. بنفس المنطق، لو ان عندي مسمار جوه الخشب هقدر اقص الخشب بالمسمار بنفس السلاح، لكن لو عندي سيخ حديد اقصه بالصاروخ مش بالعفريت. تاني حاجه، العفريت هو الوحيد اللي يقدر يعملها هي قص الخشب في الاماكن اللي بيكون مستحيل اوصل لها بالمنشار. مثلا يعني لو عندي حلق باب وعايز اقص منه ما يساوي ارتفاع الباركيه او الموكيت او السيراميك، بقدر اختار الارتفاع اللي هعوز اقصه باني استعمل نفس قطعه الباركيه او السيراميك، واخلي سلاح العفريت ينام على الارتفاع المطلوب، واقص من حلق الباب او الحليه اللي راكبه عليه. مفيش جهاز يقدر يعمل المهمه دي غير العفريت. مثال عملي كمان، انا جبت المكتبه دي من ايكيا، وهي متصممه من تحت بالشكل ده عشان تركب فوق السكلو او الاطار اللي من تحت ده. هي جت اصغر منها شويه. باستخدام العفريت بس هقدر اشيل واقص جزء من الخشب عشان يناسب المكان والسكلو، وطبعا لو كان وضع ايدي لا يسمح اني اقص الخشب بالسلاح بقدر اغير وضعيه السلاح حسب ما انا عايز. كمان في ميزه حلوه قوي في العفريت، اللي بقدر اشيل الجبس او الرابو اللي بين السيراميك، يعني لو عايز اجدده او اغير الجبس بماده تانية، البونطه دي بتخليني اقدر انظف الفواصل واشيل اللي فيها بسهوله. بقدر كمان بالصنفره الصغيره بتاعته اوصل وادخل لاماكن ضيقه. كمان بقدر اقص بيه مواسير البي في سي. وعن تجربه برضو، من افضل الحلول لقص الموكيت سلاح المالتي يوزز ده، هايل. بقص بيه الموكيت وبشيل الاسمنت او السيليكون الغلس كانه سكينه معجون في ايدك وبمنتهى السرعه بتتحرك. كمان العفريت ده بيشتغل بالبطاريه، بطاريه 18 فولت دي من اول 1.5 امبير وانت طالع، يعني بطاريه 2 امبير كويس، 4 امبير هايل. ساعتها بقى باخد معايا العفريت في اي مكان واشتغل بيه من غير ما ابقى شاغل بالي بالفيشه والاسلاك والتوصيلات. وزي ما قلنا ان البطاريه 18 فولت دي كنز، لانها بتشغل مجموعه كبيره من الاجهزه. ان شاء الله ربنا يكرم ونبقى نتكلم عنهم مره تانية. كمان العفريت فيه اضاءه اماميه LED عشان تدي لك مجال رؤيه افضل، وكمان فيه ساقيه للتحكم في سرعه الاهتزاز حسب نوعيه الشغل والماده اللي بتشتغل عليها. هسيب لكم في وصف الفيديو رابط لفيديو العفريت، لاننا شارحين فيه كل امكانيات الاسلحه الخاصه بالعفريت، ابقى بص بصه. تاني نقطه، مين بقى اللي يشتري العفريت وامتى يشتريه؟ يشتري العفريت الناس اللي بتحب تنجز شغلها بطريقه احترافيه عاليه، الناس اللي بتتعرض لمواقف وزنقات كتير في الشغل،
لو حد هاوي وحابب ينقل شغله لمستوى اعلى او بيحب يخلص نفسه من المشاكل الصغيره بطريقه سريعه وسهله. يشتريه طبعا المحترفين لانه ناجز وبيخلص مواقف كتير جدا واكتر من اللي قلناها بكتير. انما لو حد بيعمل شغله اشغال بسيطه او بعيده عن اللي قلناه، هنا يبقى العفريت مش مناسب ليك. تالت نقطه، ايه اللي بيميز العفريت ده عن باقي العفاريت اللي في الدنيا؟ اول حاجه، العفريت ده هيفي ديوتي، يعني الاقوى في فئته، حمال الاسيه يعني، وكمان براشلس بدون فحمات، يعني التكنولوجيا الجديده اللي بتطول عمر الموتور. كنا اتكلمنا عنها قبل كده في فيديو البرشرش، هسيب لكم برضو الرابط بتاعه في وصف الفيديو. تاني حاجه، اسلوب فك وربط اسلحه العفريت، ده اسرع وافضل طريقه للفك والتركيب. الستارلك او الستارلك بلس دي براءة اختراع باللبوش، هسيب لكم الرابط بتاعها في وصف الفيديو. حتى المعدات اللي انتجتها شركات كبيرة تانية مش بسهولة العفريت ده ابدا. مجرد تشد السلاح يقع او يتفك، تدوس على السلاح يركب تيك تك بالسهولة دي. تالت حاجة، وبرضو عن تجربة، اغلب الموديلات اللي بتستعمل البطارية برضو بيكون مكان البطارية عمودي على جسم الجهاز بالشكل ده، وده بيضايق اوقات كتير اثناء الشغل، لانك بتبقى مادد ايدك وشغال والبطاريه خابطه في دراعك، او ان البطاريه تكون خابطه في الخشب او المكان اللي انت شغال فيه، لان البطاريه طالعه بره جسم الجهاز بالشكل ده. انما هنا البطاريه نايمه مع جسم الجهاز وفي الجزء السفلي منه، فبتخلي الجهاز كانه امتداد لايدك فعلا، ومش بتحس باي عوائق سواء مع البطاريه ال1.5 او حتى مع ال4 امبير. رابع حاجة هي قوة الاهتزاز. الجهاز كل ما يكون عدد الاهتزازات اللي بيعملها في الدقيقة عالي، كل ما يكون أقوى طبعا، وكل ما يخليك مش حاسس بالاهتزازات بتاعته أصلا. الجهاز ده بيوصل ل20,000 اهتزازة في الدقيقة، وده من أعلى الأرقام في كل الأجهزة اللي من نفس الفئة اللي هي ال 18 فولت. نيجي بقى لعيوب العفريت الأزرق، بيجي من غير اكسسوارات إلا السلاح ده، ودي الحقيقه صفه في اغلب المنتجات البروفيشنال، انك بتاخد الجهاز بدون اكسسوار لانه متوجه للمحترفين، يعني بتشتري الجهاز وتشتري له السلاح اللي هتشتغل بيه، عشان كده ما بيكونش معاه تنويع او عدد من الاكسسوارات. لو كنت مفكر ان اي جهاز للقطع صوته واطي تبقى غلطان. اي جهاز قص خشب يعني صمنشار او صنفره بيكون صوته عالي، والعفريت ده صوته عالي، انما ما يتقارنش طبعا بصوت الراوتر، انما يعتبر صوته عالي. اخر عيب هو انك لازم تكون عارف امكانيات الجهاز كويس قبل ما تشتغل بيه، عشان في ناس اشتروه على انه الجهاز السحري اللي هيقص بيه صاج العربيه ومله السرير وهيحقق له احلام الطفوله كمان. غير صحيح، الجهاز معمول لاهداف محدده لازم تبقى عارفها قبل ما تقرر تشتري الجهاز. طبعا احنا متعودين معاكم من سنين، خلاص بقى حفظتونا، مش بنقول الاسعار، انما في وصف الفيديو هتلاقوا اجابات لكل اسئلتكم. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم. كالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم. ايه هو العفريت او القاطع الترددي او لا قدر الله ان شاء بنفس المنطق، لو اني عندي سيخ خشب لانه ناجز وبيخلص مواقف كتير. مواقف ايه مواقف دي؟ الجهاز كل ما يكون عدد الاعتزازات الجهاز كل ما يكون عدد الاعتزازات كل ما الجهاز يكون عدد الاعتزازات رابع حاجة هي قوة الاعتزاز. ماشي.